اموركم هانيه كلشي على خير كلشي بخير. مرحبا بكم في نوفيل فيديو في ماشين يوتيوب صفاء بيوتي. هاد لا فيديو هذه كانت من ضمن الفيديو اللي كانت مطلوبه بزاف في انستغرام. دونك انا كنسولكم في الانستغرام ديالي اللي هو صفاء بيوتي اوفيسيال على شنو الفيديو اللي بغيت نحط لكم، وفاش كنشوف شي واحد اللي فيه لي فوت بزاف هو اللي كنصورو لكم. دونك هاد لا فيديو هذه كانت من ضمن الفيديوهات اللي مطلوبه بزاف اللي هي شنو كندير البشره ديالي قبل ما كنجي نعاس، شنو لي برودوي اللي كنستخدم، واش كاين شي تغيير واش لا. فحاولوا تبقاو معايا في هاد لا فيديو باش تشوفوا شنو لي برودوي اللي كندير، الغسول، الماسك، الكوماج، اي حاجه كنستخدمها للبشره ديالي. بقاو معايا وما تمشيو حتى شي بلاصه. فاول حاجه قبل ما نشارك معكم شنو داكشي اللي كندير انايا، ولا بلوبار تيقولوا صفاء وجهك ما فيهش، وجهك كذا وجهك كذا وجهك كذا. نحاول نقول لكم واحد الحاجه. البنات اللي كتقول لك انا كنغسل بغسول شريته من عند مول المكياج شاريه ب 10 دراهم ولا ب 30 درهم كاع، فانا نحاول نقول لك راه داك الغسول اللي شاريه راه يقدر يكون هو السبب في انه كيدير لك الحبوب، وفي انه كيزيد يحل لك المسامات والى اخره. حاولوا ما امكن ان الوجه ديالكم تستخدموا له شي حاجه اللي هي مزيانه، تكون ديال شي ماركه مزيانه. ما كانش عندكم مثلا امكانيات تمشيو، حتى انا كنستخدم دابا ديال ايفوشي، ما كانش عندكم امكانيات تمشيو لايفوشي، هو صراحه ما غاليش بزاف، مولف كيدير 100 درهم، داروا فيه بروموسيون كيدير كدا 50 درهم، ما عرفتش بروموسيون واش مازال كاينه ولا لا. سيري الكارفور اولا المارجان، مارجان كيكونوا فيه لي بري ناقصين على كارفور، ما عرفتش هاد الحاجه وراني يلاه لاحظتها. فسيري المارجان وغادي تشوفي بزاف ديال الغسولات ديال الوجه، شوفي انت البشره ديالك شنو هي. هذه حاجه الثانيه اللي هي خاصك تعرف تكوني عارفه النوع ديال البشره ديالك، ماشي انت تكون لابو ديالك جافه وكتغسلي بغسول ديال اللي البشره ديالو دهنيه، سكيفي غادي يجفف لك وجهك، غادي يرجعو ماشي غير جاف شاحت. خاصك غسول ديال البشره الجافه. الا كانت الا كانت لابو ديالك ناشفه خاصك غسول خاص بنوع البشره ديالك. وايضا بالنسبه للبشره ديالها دهنيه. هذه حاجه واحده اخرى هي حاولوا ما امكن انه البنات اللي عندهم الحبوب ما تبقاوش تقيسوا الحبوب اللي عندكم في وجهكم وخليوه ينشف. حاولوا ما تبقاوش تقيسوا الوجه ديالكم. والنصيحه اللي مهمه واللي ما كنتش انا كندير بها وليت كندير بها اللي هي ليدغاتاسيون. دونك ليدغاتاسيون حاجه مهمه. انا شنو كنت كنقول لكم كوا راه البشره ديالي دهنيه، بلا ما نزيد ندير انا شي زيت ولا نزيد ندير شي كريم ولا شي حاجه، صافي راه دهنيه. ولكن هذه فكره غلطه، خاصكم ضروري ليدغاتاسيون. ومن الاحسن الناس اللي البشره ديالهم دهنيات يدغاتيو بالليل، غادي يكون احسن. ما تخرجوش بليدغاتاسيون في الشمس وداكشي، لان ديجا عندكم افرازات دهنيه في وجهكم زائده. فهادو هما النصائح اللي كنت انا حطاهم في دماغي وبغيت نشاركهم معكم. ودابا عاد غادي ندوزو للروتين ديالي، فبقاو معايا. فالبنات باش تعتنيو بالبشره ديالكم اول حاجه خاصكم ديروا بعدا جمعوا شعركم بشي حاجه. اول حاجه خاصكم ديروا اللي هي تكونوا ديجا فاتحين المسامات. انا ديجا اليوم غسلت فلي بور ديالي بقاو هما هذوك، يعني ما درت حتى شي حاجه فوق وجهي، ما درت مكياج ما والو، فوجهي دابا حاليا نقي. ولكن مع ذلك غادي نشارك معكم داكشي اللي انا مازال ما درتوش مور الدوش. فوسط الدوش درت الكوماج، هذه ايطاب ضروريه. الكوماج لاش كيصلح؟ كيحيد لكم لابو مورت اللي عندكم في الوجه ديالكم وكينقي لكم الوجه ديالكم مزيان. وتا البنات اللي كتكون عندهم هاد البلاصه هادي كتبقى تقشر اولا كتفرز دهون اولا عندكم هنا دوك الحبيبات صغيورين في نيفكم ولا هنايا في هاد البلاصه، فالكوماج كيحيد بصفه نهائيه داكشي. انا غنحاول نشارك معكم الكوماج اللي انا كنستخدم شخصيا وكنديرو مره في الاسبوع، ماشي جوج مرات، مره في الاسبوع. فانا درتو قبيله في الدوش، ما غاديش نديرو دابا، انا غنحاول نوريكم. فهذا كنت خديته من عند هند. تكونوا كتعرفوا الناس القدام، هند ديفاين راه عندها واحد لاباج انستغرام تقدروا تقلبوا عليها الا بغيتوا لو ميم كوماج. سينو هذا الكوماج نحاول نقول لكم شنو فيه السكر وفيه زيت الكوك وفيه الفيتامين او وفيه القرفه. هادو هما الربع، يعني تقدروا تصوبوه في الدار. انا غير شاركته معكم شنو هو الكوماج اللي انا كندير وكنستخدمو. عرفتو كنبقى كنستخدم منه شويه بشويه لانه فريمون غزال. هانتو راه ضربت فيه ديجا النص، زوين بزاف وكيدغاطي مزيان. يعني فاش كتحيديه على وجهك كتحسي بوجهك لابو ديالك رطبه بزاف. دونك انا بالنسبه للكوماج كنستخدم هذا. انا قلت لكم لي زانغريديون اللي فيه تقدروا ديروه نتوما في الدار. الا ما كانش عندكم لا بوسيبيليتي، هذا الثمن ديالو كيدير 100 درهم، فمن الاحسن انكم تصوبوه نتوما في الدار الا بغيتو. المهم انا كندير كوماج. من بعد ما كندير الكوماج كندوز وكنيطواي الوجه ديالي بالغسول ديال البشره ديالي. فبالنسبه للغسول ديال البشره ديالي كنستخدم هذا ديال ايفوشي. هانتوما هذا الخضر خاص بالبنات اللي البشره ديالهم دهنيه
والازرق خاص بالناس اللي البشره ديالهم جافه، راه كاين هذا وكاين الازرق. وفي هاد لاكام هادي عندهم حتى لو ميسيلير ديالها، وعندهم لا كريم هيدغاطونط، وعندهم كلشي. فانا لا بوسيبيليتي ديالي كناخذ هاد الغسول هذا، والصراحه استخدمته على البشره ديالي زوين بزاف وكيدوز. دابا راه طالعه واقيلا شي 3 شهور ولا شهرين وزياده وهو مازال عندي، ويلا وصل لهنايا يعني. كناخذ منه بزاف ومعمره منه واحد القرعه هي اللي هي صغيره. هادي كنخرجها معايا الا كنت مثلا غنمشي نبات في شي بلاصه ولا، فبلا ما كندير الكبيره كندير داك الصغيره. دونك فوالا كنغسل الوجه ديالي بهذا. دونك غادي نحاول نوريكم. وبالنسبه لباش كنغسل، كاينه هادي وكاينه هادي. دونك هادي ديجا خوات لي من الشارج، دونك ما غاديش نخدم بها، ونقدر نخدم بها هكا غير حركات دائريه بلا ما تخدم اوتوماتيك. وكاينه هادي راه تكونوا عارفين البنات، هادي كدير واقيلا 10 دراهم ولا 5 دراهم ولا والله ما عرفتش الثمن ديالها مزيان. فانا هادي اللي غادي نستخدم دابا. دونك فوالا غادي نكب الغسول هنايا وغادي نديرو فوق البشره ديالي باش نيطواييها مزيان. باش كيعجبني هذا الغسول زوين وبحال المية، ما كنحتاجش انني ندير الماء في الاول حتى اخر لحظه عاد كندير الماء انا. دونك فوالا نتيا كتغسلي وجهك ونتيا كتخدمي بحال حركات دائريه. هادي هي لا روتين ديالي انا بالنسبه لوجهي، فتبعوا معايا شنو كندير. فالبنات من بعد ما كنغسل وجهي بالغسول ديالي العادي، حاولوا انكم غير طابوطيو بالفوطو. فوالا دونك حاولوا انكم غير طابوطيو بالفوطه، ماشي هانتوما طابوطيو بالفوطه ماشي تجري. واخا انا صراحه بارفو راه كنحس براسي كنجر، هذيك كتبقى قاعده ولف وصافي. الغسول اليومي غادي ندوز للماسك. بالنسبه للماسك اللي كنستخدم انا هو هذا ديال هيمالايا. هذا راه فتره وانا كنستخدمه الصراحه زوين، وهذه البلانسو ديالو. دونك هذه فتره وانا كنستخدمه زوين. هذا فيه الزعفران وفيه الخرقوم. المهم بغيتو ديروه نتوما في الدار، ما كنقرا لكم لي زانغريديون. بغيتو ديروه في الدار ديروه، بغيتو تشريوه هكا واجد تشريوه. دونك فوالا هذا اشنو كيديروا صراحه جربته عن تجربه، كيعطي لك لي راجل البشره بحال ماشي كيبيضك، كيوحد لك لون البشره ديالك، كيولي بحال وجهك بحال عنقك يعني. كيوحد لك بعض الخطرات كتكون مثلا عندنا هنا مغلوق وهنا مفتوح هنا مغلوق، فهو كيوحد لك اللون ديال البشره ديالك. وفي نفس الوقت مع المده كينقص عليك دوك شنو سميتهم البقع ديال الحبوب اللي كيبقى لكم في الوجه ديالكم. فدابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ شويه منه وغادي نابليكيه في الوجه ديالي. فبقاو معايا. بالنسبه للمده شحال كيبقى، راه كيكونوا كاتبين لكم الوقت ما بين 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. انا بارفو كنخليه نص ساعه وحق الله على حسب الوقت اللي عندك نتيا. فانا غادي نابليكيه في الوجه ديالي. فالبنات من بعد ما كيبدا ينشف لينا الماسك، انا غادي نحاول نعطيكم واحد النصيحه وغادي تعجبكم انا متاكده. حاولوا تاخذوا بحال هاد لي بونجات هادو، راهم كيتباعوا عند ماري المكياج، كيتباعوا حتى لقيتهم صراحه حتى عند صحاب 5 دراهم كيتباعوا. انا هذه كانت وصلاتني واحد الفتره ما كنتش كاع عارفه علاش كتصلاح. تخيلوا ما كنتش عارفه علاش كتصلاح، حتى لتالي عاد عرفت انك كتفزقيها وكتمسحي بها الماسك كيتمسح بسهوله. وتخيلوا السبب اللي كان كيخليني ما كنديرش لي ماسك في وجهي بزاف هو ديك الغسيل. كتبقاي تغسلي وما كيبغيش يتحيد لك لو ماسك. فهادو بحال هكا كيكونوا براتيك، ولا غير ايبونج غليظه اللي ما تجرحكش في لابو ديالك، كتفزقيها وكتمسحي بها البشره ديالك. فهادشي اللي غادي ندير، بقاو معايا وما تمشيو. فالبنات من بعد ما كنديروا لو ماسك وكنغسلوا وجهنا مزيان هانتوما شوفوا غادي تكونوا لاحظتوا الفرق، كيعطي واحد ليكليراج زوين. دابا غادي ندوزو وغادي نديروا واحد السيروم. انا بالنسبه ليا كنستخدم هذا السيروم هذا. فوالا المهم انا كنستخدم هذا السيروم هذا، كنت ديجا بارطاجيته معكم في انستغرام ودرت لكم عليه صراحه زويون. سيروم تقدري تستخدمي اي سيروم عندك ولا اي زيت عندك، تقدري ديري ارغان، زيت اللوز، زيت الكوك، يعني شي حاجه ديال الزيوت. فانا غادي ناخذ هذا السيروم وغناخذ منه شويه وغنابليكيه في البشره ديالي بحال هكا. دونك واخا البشره ديالي دهنيه كان ادغالتي
في نفس الوقت دوزو على شنايفكم بحال هكا. هانتوما بحال هكا. دابا اشنو غادي نديرو؟ دابا غادي ناخذ هاد اللعيبه هادي اللي غادي تكونوا شفتوها عند بزاف ديال الناس وتكونوا شفتوها عند صحاب المكياج وعند كلشي. فهادي انا كنستخدمها مره في الاسبوع، ماشي فوق 2 مرات ولا 3 ولا مره في الاسبوع. كاين اللي كتستخدمها كل نهار، مي انا كنستخدمها مره في الاسبوع. في الاول فاش بديت كنستخدمها دارت ليا واحد بحال الحميره في وجهي، كان الدم تحصل ليا في وجهي لانني ما عرفتش نستخدمها. فوالا طريقتها بحال هكا. تقولي صافا علاش كتصلح؟ هذه كتصلح باش كتجر لكم لابو وكتجروها بحال هكا، يعني بحال اللي بحال بوتوكس طبيعي مع الوقت ماشي على الدقه الاولى. كتجري الا كان عندك شي تجاعيد، الا كانت مثلا البشره ديالك كترهل وبزاف ديال الحوايج. فبالنسبه للطريقه كتبسطي بحال هكا وكتحطي على لابو ديالك هكا وكتجري. هانتوما شفتوا هكا وكتجري. عندك تمشي تهبطي ما تهبطوش، ديروا هكا وجروا للفوق. ماما قالت لي ديريها في شنافتك وجري، ولا كيديروها في شنافتهم حتى هي. اختيني في مجرى وبالك قالت لي ماما ديريها حتى في نفك بحال هكا وكتجري. ديريها في عينيك باغا تقتليني نتيا. المهم الناس نكملوا على هاد الطريقه ونرجع لكم. فمن بعد البنات، من بعد ما كندير داك لو ماساج، بغيتو تخليو لابو ديالكم حتى كتنشف مزيان بهاد السيروم مزيانه. انا بحكم انا لابو ديالي دهنيه ما خصنيش عشان نعطيها دهنيه بزاف، فغادي نشف بحال هكا. دونك تنحاول، ها نتوما خص كلينكس يكون نقي. شفتوا هادشي اللي هنا راه الدهون، هاد الزيت اللي دايره مي خاصو يكون نقي باش تاكدوا ان وجهكم ما بقى فيه لا مكياج لا والو. بحال هكا وعنقي حتى هو. فاخر ايطاب دابا غادي ندوزو لاخر ايطاب اللي هي غادي نضغطي لابو ديالي بكريم نيفيا. ايوا فوالا. دونك غادي نضغطي لابو ديالي بكريم نيفيا زوين صراحه. وهاد لا كريم هادي كنستخدمها حتى فاش وليت كندير الفون دو تان ديالي، وليت كنشوف واحد لا تيكستور في وجهي زوينه، ولات كتعجبني فاش كنديرها وكندير الفون دو تان من الفوق بحال هكا. غادي نضغطي مزيان. انا صراحه كنبغي ندير كونتور دي زيو لان ديجا عندي، ولكن ما كنزعمش نديرو. نقول لكم علاش ما كنبغيش نولفو، بحكم انه هو لونتي سيرم. ما كنبغيش نولفهم بحكم انه ما عنديش لي سيرم بزاف صراحه. كانوا عندي مجهدين مي ما بقاوش. دونك فوالا بحال هكا وكنهبطوا للعمق هكا. دابا غادي ندوز لكم واحد الحاجه اللي فريمون غادي تعجبكم، فاللي هي خاصه بالحجبان وبالشفران. انا نوريها لكم دابا. اللي هي هاد القريعه هادي والبانسو ديالها. دونك هادي قريعه اللي فيها زيت الخروع، فيها مجموعه من الزيوت. نحاول نقول لكم شنو زعما الزيوت اللي كاينين فيها، مي ما كنظنش غنلقاهم مكتوبينش هنايا. مهم فيها زيت الخروع وفيها الزيت ديال الورد وفيها وقيله شي زيت واحد اخر، ولكن ليسونسيال هو زيت الخروع. بالنسبه للناس اللي الشفران ديالهم بحالي هكا خفاف، بالنسبه للناس اللي شفرانهم خفاف وحجبانهم حتى هما، حاولوا تاخذوا قريعه هكا خاويه وديروا فيها زيت الخروع، وبقاو تاخذوا بحال هاد ولا شي ماسكارا خاويه كبوا فيها زيت الخروع وبقاو ديروها لشفرانكم ولحجبانكم. ونفس الحاجه غادي ندير دابا، وكتكون هي اخر ايطاب عندي في كل شيء. دونك فوالا كناخذ شويه غير من القريعه هكا وكندير بحال اللي كتخدمي ماسكارا صافي هكا. دونك كتخدميها بحال هكا فوق شفرانك وكدوزيها على الحواجب ديالك. غتبقاي تحسي بشفراتك ثقال لان راه زيت الخروع ثقيل راكم عارفين، مي حاجه زوينه.
دونك فوالا البنات، كانت هذه هي لا فان ديال لا فيديو ديالنا. هذه هي لا روتين اللي كندير انا للبشره ديالي. تقدروا تقولوا مره في السيمانه الا درتوا هذا الشيء راه كافي، ولكن الغسول والترطيب راه حاجه مهمه بزاف للوجه ديالنا. فكانت ديال لا فيديو ديال اليوم، جيسبر فريمون انا تعجبكم. لا يعجبكم نوبليي با ان لايك كومونتير. بابا عليكم.